السلام عليكم وأهلا فيكم أصدقائي. اليوم معنا قصة غريبة ومليانة أسرار وغموض. قصة جريمة صارت من سنة 1976 ولليوم ما حدا قدر يحلها. كل خيوط التحقيق راحت لمكان مسدود وكل الأدلة اختفت وكأنها ما كانت. الجريمة هاي معروفة باسم لغز مقتل إستر سوبر، وصدقوني التفاصيل راح تخليكم مشدودين من أول لحظة للآخر. قبل ما نبلش لا تنسوا تدعموني باللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل القصص الجديدة. ويلا نبدأ. في أحد شوارع مدينة بليموث بإنجلترا، وبالتحديد في حي بسيط اسمه موتلي، كان في بيت صغير متواضع بشارع ترايماتون تراس. هالبيت كان مأوى لامرأة خمسينية اسمها إستر سوبر. إستر كانت امرأة هادية منطوية على حالها وما إلها أي حضور اجتماعي يذكر. بعد ما توفى زوجها انسحبت من الحياة العادية بشكل كامل. اختارت إنها تعيش بعزلة قاسية داخل طائفة دينية متشددة اسمها إخوان بليموث المنعزلين. هاي الطائفة كانت معروفة بقيودها الصارمة، ما في تواصل مع الغرباء وممنوع الاختلاط مع أي شخص بترك الجماعة حتى لو كان أقرب الناس إلك. القوانين عندهم ما بترحم، وإستر التزمت فيها التزام أعمى لدرجة إنها قطعت علاقتها مع بنتها وما شافت أبوها من 15 سنة بعد ما تزوج مرة ثانية. حياتها صارت مجرد جدران وأوامر دينية بدون أصحاب وبدون زيارات وبدون أي حياة اجتماعية، كأنها سجنت حالها بزنزانة اسمها الطائفة. في ليلة رأس السنة من عام 1976 المدينة كلها كانت بتحتفل، بس بيت إستر كان مطفي وهادي بشكل غريب كأنه معزول عن كل الناس. هالليلة كانت المفروض تحضر فيها اجتماع الطائفة زي كل مرة. الساعة صارت 9 بالليل وإستر ما راحت. وقتها قرر عضوين من الجماعة يروحوا يتفقدوها ويشوفوا ليش ما أجت. ولما وصلوا على باب بيتها وفتحوا الباب شافوا المشهد اللي عمرهم ما راح ينسوه. إستر كانت ممددة على الأرض عند المدخل وراسها مهشم من ضربات متكررة. في قزازة عصير تفاح كانت جنبها، وعلى ركبتها كان أثار خنق بمنديلها الخاص. جسمها كان مغطى بستارة كأنه القاتل حاول يخفي جريمته أو يترك رسالة غامضة. المشهد كان صادم لأنه مشهد عنف متعمد. ولما وصلت الشرطة بعد ما تبلغوا لقوا البيت بحالة فوضى وخراب، أدراج مفتوحة، أغراض مبعثرة، وكله بوحي إنها سرقة. بس الغريب إنه ولا إشي ناقص. المصاري موجودة، المجوهرات ما انسرقت، وحتى الأغراض الثمينة ما لمست. وهون بلش أول لغز، والتساؤلات بتحكي إنه إذا مش سرقة ليش انقتلت إستر بهالوحشية؟ وأثناء التحقيق بعد ما تم فحص المكالمات اتضح إنه قبل أيام من الجريمة إستر وصلها اتصال من رجل غريب وعرف عن نفسه إنه اسمه كليفورد سباركس، وحكى لها إنه مهتم يشتري بيتها لأنها كانت ناوية تبيعه. الغريب إنه اختار يوم رأس السنة كموعد عشان يزور البيت، لكن لما الشرطة بلشت تبحث ما لقوا أي أثر لها الشخص، لا عنوان ولا سجل ولا هوية. وحتى لما استجوبوا 9 أشخاص بنفس الاسم كلهم طلعوا أبرياء. النظريات كلها بتحكي إنه كليفورد سباركس كان مجرد وهم. الشرطة ما قصرت وفتحوا تحقيق ضخم، استجوبوا أكثر من 33 ألف شخص، لكن الملف ظل مسكر لأنه ما في شهود ولا بصمات غريبة ولا أي أثر دخول بالقوة. كأنه القاتل دخل البيت وطلع منه بدون ما يترك أي أثر، وكأنه تبخر من الدنيا. بعد مرور سنوات القضية صارت من أبرد القضايا في بريطانيا، وفي عام 1997 الشرطة قررت ترجع تفتح الملف وبعثوا الملابس والأدلة على مختبرات الطب الشرعي عشان يفحصوها بتقنية DNA اللي صارت متطورة بهذاك الوقت. الكل كان متأمل إنه يطلع دليل جديد، بس النتيجة كانت محبطة لأنه ما ظهر غير DNA إستر نفسها، وما كان في أثر لأي شخص غريب. في عام 2006 دخلت وحدة مراجعة القضايا الجنائية على الخط واستعملوا أحدث التقنيات في هذاك الوقت، لكن للأسف ما طلعوا بنتيجة وظلوا بنفس الحيرة. ومع الوقت ظهرت عدة فرضيات. في ناس قالت يمكن الطائفة نفسها إلها إيد بالموضوع، وإنه إستر يمكن كسرت قاعدة دينية سرية فكان قتلها عقوبة داخلية. وفي ناس لفت انتباههم موضوع قزازة العصير، خصوصا إنه جماعتها بتحرم الكحول، وقالوا يمكن القاتل اختار السلاح بعناية عشان يترك رسالة ساخرة أو متعمدة لأعضاء الطائفة. وفي فرضية بتقول إنه العنف المفرط والخنق بمنديلها بدل على إنه القاتل كان يعرفها شخصيا وإنه كان يحمل عليها ضغينة أو كره. أما اسم كليفورد سباركس فكثير من المحققين خمنوا إنه مجرد ستار، اسم اخترعه شخص قريب منها عشان يظل مخفي. ولليوم وبعد ما يقارب 50 سنة القضية لسه بدون حل. إستر سوبر رحلت وذكراها تقريبا اختفت من السجلات، بس قضيتها ظلت من أغمض وأبشع الجرائم بتاريخ بليموث.
واللي بنعرفه بس إنها انقتلت بطريقة وحشية، وإنه القاتل كان قريب جدا ينكشف، لكنه أفلت من العدالة بطريقة غريبة جدا. السؤال اللي بيظل يطاردنا، هل القاتل كان شخص من الطائفة أو جارها أو شخص قريب بيعرف أسرارها، ولا هو مجرد مجرم عابر خطط يظل مجهول للأبد؟ يمكن سر مقتل إستر لسه محبوس بين ملفات الشرطة القديمة، مستني بصمة صغيرة أو أثر DNA يكسر هالصمت الطويل. وانتو برأيكم، هل كان القاتل شخص من جوا الطائفة ولا مجرد واحد استغل ضعفها وعزلتها؟ اكتبوا لي رأيكم بالتعليقات، وإذا عجبتكم القصة لا تنسوا تدعموني باللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات عشان توصلكم كل جديد، ولا تنسوا انه دايما القصة عندي.